نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اعلموا يا عباد الله إن هذه الخطبة التي صدرت من أوقاف السعودية على رد جماعة التبليغ فإنها مبنية على التعصبات والتوهمات. تعالوا يا أيها المؤمنون نستمع إلى خطبتهم. سبيل أهل السنة في الدعوة جماعة التبليغ المسماة بجماعة الأحباب جماعة خرافية بدعية يتحزب أفرادها على حزبهم ويأخذون البيعة من أتباعهم. نقول فيه أن هذه الجماعة تدعو إلى الله لا إلى سلطان ولا إلى ملك، إنما تدعو إلى الصلوات المكتوبة وإلى تلاوة القرآن والذكر. وإن هذه الجماعة جماعة مباركة تخرج الناس من المنكرات والفواحش إلى الأعمال الصالحة، ولأجل ذلك اهتدى على يدها الملايين. وتوحيد العبادة الذي هو الغاية من بعث الرسل لا تدعو هذه الجماعة إليه. وكما أن فريضة الرسل الدعوة إلى التوحيد، كذلك من فرائض الرسل أن يؤدب الإنسانية. أما سمعت دعاء إبراهيم عليه الصلاة والسلام في قوله تعالى: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وكلمة التوحيد لا إله إلا الله تفسرها بغير ما دلت عليه. وأما الذي قاله الخطيب أن كلمة لا إله إلا الله تفسر بغير ما تدل عليه، فنقول عنه: لا إله إلا الله معناها أنه لا معبود إلا الله وكل شيء بيد الله، وأن وجود الشيء وعدمه من الله. وهذا تستنبت من قوله تعالى أنه إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، وهذا عين التوحيد. ونعتقد أن الفرح والنجاح في أسوة الرسول صلى الله عليه وسلم، ونعتقد الخسران والضلال في طرق غيره. وهذه الجماعة تترك سبيل الرسل في الدعوة، بل وربما عادت من يدعو إلى التوحيد جماعة لا تحذر من الشرك بل تنهى وتزجر. وإن هذه الجماعة تحذر من الشرك والبدعة، فهم يؤسسون اليقين في القلوب دون البواعث الظاهرة، فما شأنهم في التوحيد والسنة؟ وتدع الناس ما هم عليه من خرافاتهم وبدعهم وتعلقهم بالقبور والأضرحة. إن دعوة جماعة التبليغ لا تنحصر إلى التوحيد فقط، بل يقولون كما قال الله تبارك وتعالى في كلامه المحكم: ادخلوا في السلم كافة، فيرغبون إلى التوحيد وإلى الإسلام وإلى الأعمال الصالحة. والدعوة إلى الله في الإسلام دعوة على علم وبصيرة، وأفراد هذه الجماعة ليسوا كذلك، فإنهم يجهلون أصل الدين ويهملون أساس الملة، يؤسسون للخروج في سبيل الله لدعوة غير مستقيمة وبشباب غير مؤهلين. وأما أفراد هذه الجماعة فإنما يخرجون في سبيل الله لأن يمتثلوا أمر الرسول صلى الله عليه وسلم، حيث يقول عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني ولو آية وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار.
رواه البخاري رحمه الله. جماعة تبتدع طرقا في الدعوة ما أنزل الله بها من سلطان، كالتعبد لله بالخروج 3 أيام من كل شهر، و40 يوما من كل عام، و4 أشهر في العمر، وما فعل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه رضي الله عنهم ولا التابعون لهم بإحسان. وتطور الروح في بطن المسجد كتطور الجنين في بطن أمه ل40 يوم و4 أشهر أثرا ظاهرا لا يخفى على من له عقل سليم. ويا أيها الخطيب البارع، ألق أنذار المستمعين إليك إلى الحفلات الفسق وإلى الحفلات الغنى الذين يدعون إلى جزيرة العرب، واترك موالاة الحكومة، وأفت بظلال هذه الحكومة التي تميل إلى الأوروبا وإلى الفسق وإلى المشركين إلى الراقصات. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.